اهلا بيكم النهارده في فيديو جديد، وهنتعلم مع بعض حاجه جديده النهارده، وكمان هنعرف الفرق بين الخيوط وبعضيها. الخيط اللي انا استخدمته في دوت خيط صوف. عشان افرقكم بس الفرق بينه وبين الخيط القطن. الفتله دي غير الفتله دي، الفتله دي تخينه والفتله دي متضاعفه، يعني الفتله دي ضعف الفتله دي. النوع القطن بيدي مساحة، وبيدي قوة وتماسك أكتر من الصوف، لأنه هو بيبقى طري. الكلام ده طبقته على الكوستر علشان أسهل إن انت تعمليه وتبقي متابعة معايا. تمام. النوع ده بيبقى خشن. أنا ما بتكلمش على القطن اللي هو ده القطن رخيص، مش قطن غالي. تمام. وفي فتلة صوف خشنة شوية، بس انا بفضل القطن اللي في السوق، اللي هو مشهور قوي، عارفين اللي بنستخدمه، او اليزا او هيمالايا. بيبقى فتلته حلوه قوي في القطن وطري، بيساعدك على الشغل بسرعه، وبيمشي معاكي حلو قوي في الشغل. تمام. ده ماشي معايا تقيل شويه. الصوف سهل، بس مش عملي. المقاس بتاع دوت في الصوف عشان فتلته رفيعه شويه، فكان مقاسه بيختلف. وعشان كده برضو لازم تعرفي اي واحده مبتدئه معايا ان فتله الخيط لما بتتغير بيتغير حجم الشغل معاكي ومقاسه. ادي شايفين دي ثلاث احجام من ثلاث خيوط مختلفه. هنا تعرفي ان الخيط معاكي بيفرق في الحجم كتير جدا. طبعا اي واحده فينا بتعرف تشتغل الكروشيه او بتمسك اي ابره وخيط مبتدئين، لازم تفهم ان نوع الخيط بيخليها بيدي اختلاف في الحجم. كمان علشان لما تيجي تعملي بلوزات، فالبلوزات بالذات والجاكيت لازم تبقي مركزه قوي في موضوع ان المقاسات تبقى بالسنتي. طالما انت مش عارفه الخيط هياخد معاكي قد ايه وانواع الخيط ايه. فانت بتخلصي من الموضوع دوت ان انت بتستعملي السنتي في المقاسات، وتريحي دماغك خالص من موضوع ايه نوع الخيط. انا هعمل النهارده الكوستر بتاع الكوبايه او المج او الكاس، والمفرش ان شاء الله الكوستر الكبير بتاع الطبق هنعمله ان شاء الله في فيديو تاني، علشان ايه الفيديو ما يطولش معاكي جامد. تمام. انا ابدا بقى بالاول بعمل الدايره السحريه بالشكل ده. باخد الخيط الصغير، انا عملتها قبل كده، وبرده نعملها مع بعض. نمسكه كده اهو مع بعض، نمسكه من هنا وناخده عكس، وبعدين نجيب الخيط نلفه كده ونقعد على الابره، ونجيب الخيط ندخله بالشكل ده. تمام. انا كده عملت الايه القفله الاولانيه بتاعت الايه الدايره. ليه قفلتها بالشكل ده؟ اتكه شويه على الايه الخيط، واطلع اتنين غرزه. تمام. اتنين سلسله. اجي اعمل الخيط بالشكل ده، اعمل العمود بتاعي عمود بلفه، اتنين، تلاته، اربعه، خمسه، سته. انا سبت الفيديو شغال، هكمل سبعه، تمانية، الغرز عمود باللفة كلها، تسعة، علشان العدد لازم يبقى العدد مظبوط. تمام. عد عشان انا وقفت شوية بتكلم. واحد، اتنين، تلاتة. انا بعد بالسلسلة الاولانية اللي هي ايه الاتنين السلسلة اللي انا طلعت بيهم، بيبقى بعتبرهم عمود. واحد، اتنين، تلاتة، اربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، عشرة، حداشر، اتناشر، تلاتاشر، 13، 14، 15، 16. يعني انا بعمل 15 عمود بلفة مع السلسلة الاولانية، ويبقوا 16. بقفل الغرز بالشكل ده، بشد كده واقفل. تمام. واجي في الغرزة التانية دي واعمل المنزلقة، علشان يبقى فيه تناسق في الجزء دوت. ما اعملوش في التالتة، لا اعمله في التانية عشان هطلع دلوقتي كمان. واعمل واحد، اتنين عمود، وبعدين باجي ادخل في الغرزة اللي وراها
الغرزة هنا اهو، العمود الاولاني الغرزة اللي وراها دي، واعمل عمود بلف. تمام، واعمل 2 سلسلة، واجي اخد الخيط واجي اعمل العمود اللي وراه واعمل عمود بلفة تاني، واللي وراها كمان عمود بلفة تاني بالشكل ده. اعمل 2 سلسلة وادخل في اللي وراه على طول واعمل عمود، واللي وراه واعمل عمود بالشكل ده، و2 سلسلة بنفس الترتيب. بعمل نظامنا بالشكل ده، 2 عمود و2 سلسلة، 2 عمود و2 سلسلة، 2 عمود، هعملهم هيطلعوا 8. انا هنا وصلت لاخر الدايرة. انا عملت كام مجموعة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 مجموعات. 8 مجموعات بالشكل ده. اجي اخد في السلسلة التانية واجي اعمل بالشكل ده، ادخل بالشكل ده. تمام، الغرزة اللي وراها ادخل واجي في الغرزة دي اللي جوه هنا، واجي اعمل بالشكل ده واطلع 1 2، واجي ادخل في الفراغ دوت اللي بين الاتنين، واجي اعمل عمود بلفة كده. عملت 2، باجي اعمل 2 سلسلة وادخل اعمل عمود بلفة تاني كده. عملت ايه؟ 2 عمود بلفة، ده طبعا الاولاني محسوب، و2 عمود بلفة تاني. اجي في الفراغ اللي جنبيها اهي واعمل ايه 4 تاني بينهم عمود كده، و2 عمودين، 2 سلسلة، عمود تاني تالت، والعمود الرابع. تمام كده. الفراغ اللي وراه بين المجموعتين اللي هو السلسلتين بيبقى فيه فراغ، هو ده اللي بدخل فيه بتاع الدور اللي فات، و2 سلسلة وادخل في الفراغ التاني في نفس الفراغ واعمل 2 سلسلة، 2 عمود بلفة تاني. تمام، بمشي بنفس النظام ده، بنفس النظام كل الايه الفراغات اللي عندي بين ال8 وبعضيها بعمل النظام ده. انا جيت هنا في الاخر وجيت في السلسلة دي هنا اهو في التالتة في الفوقانية خالص، وعملت ايه غرزة بالشكل ده علشان مبقاش في فراغ بينهم اصلا. تمام، جيت هنا في الغرزة دي ودخلت بالشكل ده وعملت حشو، وبعدين طلعت غرزة واحدة بس. تمام، قصدي سلسلة واحدة. بعدين جيت عملت 1 2 3 4 5 6 7 عمود بلف. تمام، 7 عمود بلف معايا. وبعدين بين ال4 اللي انا عاملاهم 4 دول والأربعة دول في فراغ في النص هنا اهو، بدخل اعمل غرزة حشو. تمام، وباجي اعمل غرزة واحدة واجي اعمل 1 2 لا سوري احنا نسيت. طب اعملش غرزة، انا افتكرت ان اول واحدة، لا هي اول واحدة بس عشان نعمل بيها العمود الاولاني، وبعد كده خلاص بنعملش عواميد تاني. 1 مبعملش غرز تاني. 2 3 4 5 6 7. واجي بين ال4 وال4 بحط ايه غرزة حشو واطلع بنفس الطريقة كده اهي، واعمل العمود بتاعي. هعمل كل الاماكن بالشكل ده في الوسط بين الاتنين دول في النص
بعمل ال7 بتوعي، وفي الفراغ بعمل غرزة الحشو. انا كده خلصت، جيت في الاخر وبعمل في الفراغ هنا غرزة حشو. تمام تمام. انا جيت هنا اهو، بعدين باجي في الغرزة بتاعتي دي هنا اهو، وباجي بعمل بالشكل ده، بدخله كده، واجي اروح مقص قطع الخيط ده اهو هنا، بس عشان اوريكم. بقطع الخيط كده. انا خلصت الكوستر بتاعي تمام، وباجي اطلع الخيط واشده بالشكل ده. الخيط بالشكل ده عمل، انا باجي بسحبه كده. انا كده اما اشده بالشكل ده كده خلصت تمام. بس انا بثبت عليه علشان ايه ما يتقطعش معايا او يتفلت مني. باجي بس باخد ابره صغيره شويه عشان سلها يكون رفيع يدخل بين الغرز من غير ما تعمل لي فراغات. باجي باخد كده الخيط معايا وبدخل بين الغرز بالشكل ده تمام. وانا بدخل كده بروح عامله غرزه بالشكل ده بحيث تبقى زي اكنك قفلتيها تمام، اكنك ربطتي الخيط تاني تمام. عقده هي بقت عقده، شايفين؟ وبعدين بدخل بين الغرز وبعضيها بالشكل ده، باخد الخيط وبدخل كده علشان ايه ما يبانش تمام. المسافه اللي انت عايزاها تدخلي تقطعيها، خلاص كده الخيط اتثبت جوه الغرز ومبقاش باين تمام. نفس الحكايه انا بعملها للخيط ونضافه الشغل بتاعي في الخيط بتاع الدايره تمام. بلزمها شويه اهو، بقفلها كده شويه، وباجي اخدها بالشكل ده واعمل نفس اللي عملته شويه في فوق، بعمله واربط اكني بربطها تاني بالشكل ده في الغرز. بتدخل وما تتقطعش معايا ولا تتفلت معايا بعد كده مهما اغسل الكوستر او يقعد معايا سنين ما بتحصلوش اي حاجه تمام. كمان ممكن يستخدم الشغل بتاعي استخدمه وش وظهر لما احسن نظافه الشغل بتاعي بالشكل ده تمام. دخلته واي مسافه مش هتفرق معايا لان انا ربطته الربطه الاولانيه بتاعت شغلي والربطه التانيه بتاعت ايه، الربطه التانيه بتاعت الاولانيه. خلصت الكوستر بالشكل ده اهو. كمان لاحظنا ان هو اكبر من ده كمان، يعني بصوا هو الخيط فتلته واحد، يعني نوع الخيط واحد بس الفتله بتفرق فرق حاجه بسيطه جدا. يعني حجم الفتله بسيط، الابره زي ما هي على فكره هي ابره واحده بس حجم الفتله بيختلف في سمك بسيط قوي، فرق معايا بالشكل ده تمام. انتوا واخدين بالكم؟ نفس الحكايه اهي. الكوستر برضو ده فتله وده فتله تانية مختلفه، نفس الحكايه حصلت اهي تمام. ان شاء الله الفيديو النهارده تكونوا استفدتوا معايا واستفدتوا بكل معلومه انا قلتها، واكون خايفه على قلبكم. اللي جاي معايا ان شاء الله اول مره يشوفني يشترك معانا، وما اشتركش معانا يعني يشترك، واللي عجبوا الفيديو معانا لايك وتابعوا معايا وفعلوا الجرس عشان يوصلوا كل جديد ونتعلم مع بعض حاجه جديده. والى اللقاء ان شاء الله.